بتحداكي فيك تعملي كيك ببول واحد؟ مكوناتنا: كاكاو، طحين، سكر، بيكنج صودا، بيكنج باودر، بيضة، ملح، زيت، وباتر ميلك. شغلة كتير مهمة، الباتر ميلك بلبنان ما بيتلاقى بالسوبر ماركت، نحن بنعمله بالبيت. لكل كباية حليب معلقة كبيرة خل أبيض. بيعمل هيك الحليب مثل نوع من القشوة لما بنخلطه، يعني خلصت الباتر ميلك. ها هي طحين، كاكاو، سكر، بيكنج صودا وبيكنج باودر، ملح. بنزيد هلا البيضة، زيت، والباتر ميلك. نرجع نخلط. رشة زيت أو زبدة. نرجع بنحط بيكنج شيت، بنلزقها مظبوط. انا شايفهم ناقصين. او لك نسيت شيء؟ نسيت حط المي السخنة. هاي الروسيت بدها نص كباية مي سخنة. رح نزيدهم، ايه معلش سوري. تيطلع الشوكولا فلوفي كتير مثل كأنكم عم تاكلوا شوكولات فودج. الروسيت فيها نص كباية مي سخنة. بتزيدوها بالاول انتم عم تخلطوا، نحن رح نعملها بالاخر قبل ما نفوت دغري على الفرن. طلع عبالي زيد ماي تاتش، عبالي رش قبل ما نفوت شوكليت شيبس. بيدوبوا ما بيدوبوا شو بيصير فيهم بعرف، انه بتخيلهم مثل الكوكيز بقلبهم هيك فاقعين بعد شوي. يلا 180 درجة على الفرن لنص ساعة. هيدا كيك بده فروستينج كتير هين الفروستينج. دوبنا الزبدة، بنحط سكر بودرة، نخلطها مزبوط مع الزبدة. بنزيد الكاكاو، وبنزيد لهم شوي شوي حليب تنطريهم، شوية فانيليا. هلا الحليب قد ايه بدكم الايسينج يكون رخو قد ايه بتحطوا، كل واحد مثل ما هو بده، بس بعتقد هيدي الكونسيستنسي منيحة بضلوا لازق الايسينج على الكيك. سو حطينا تقريبا معلقتين كبار حليب. على القد نص ساعة خبز مزبوط. ننطر ربع ساعة بسقع، تقدر نشيله من المولد بلا ما يخزق. بعدين بنحط عليه الشوكليت. هلا صار شو بعمل هيك على ايدي جوا، شو بعمل؟ واو 12 ساعة بالبراد، طلع شو طلع. شيء اسود كتير، فيري مويست من جوا، مبين عم بيلمع قديش فينا نقول جوسي. هول شقف الشوكولا اللي حطيتهم يلي تسليت فيهم. طلعوا رح يعني يا حنة يا حنة. نزلوا لتحت على الكعب، ديبوا نشفوا. يعني احسن من الشوكليت فودج. فيني سميه مولتن شوكليت مع انه ما في شوكولا بدوب، ولا اروع من هيك. مش معقول. حديد شوكولا بالاخر، الجوسينس سبونجينس، والقرشه تبع الشوكليت شيبس تحت. 12/10.